وبيبان بالأساسيس، هايبان بالأساسيس. تمازيغ تزنرني أصوب في كل حاجة تسعى بابيس. يتمسك شعل ما تغسيل، يقم دوست قسيم والزلي يزمي تصديد، أي يزمي تصديد. مات العسكر يقبض في سين في الفضل يجوين، والزاير يقسم وبريد، عين يسم وبريد. في مرضي كلي بكستي الغاشي غروانا شد السلقين. في برد سيدي ما يغلين اني فديالين، سيس من شفا نور نركي، اي نور نركي. الرومان السجن غيبين ويديوسان يبوين، نسكن صدغ ذيك وحيد، هنصدغ ذيك وحيد. خاس عدان نقرو نوكي نشهد سجن وين غدب وين ولا جديد. اسيق جنب السلاح بجسد أكنا ذكبلن، وينك دي قران ثيدس، دي قران ثيدس. أشحال بويدك حبسن ورمصري مدرن، سيشي ويرانا غثيرجس، رانا غثيرجس. سير بامني تشجعن. مسا كل كل ودوك غادي تولي الاولا كازول في الاولا نصف يسون سلم ربي مقارن في الاولا داما تستيديم دي ثمورت ناضي فرنسا بورت مازال غيد ون يوك دين فكاولنا وكنا نسقردش شي طوحنا رسالتين تمورثن الجزائر ادنو غادا ساكي غار تمسالت كي شغفنا كسمانيا كي تمورثن الجزائر لا دغا هذا فواك وكذا كيقدشن دوك سراج او ذا فوا تصيد ولا ما ذي شافارن ما تيكوبانيين يدي يهضرن اف ثوريق تاكي يدي لان نغا في مسلين يدي لان يعني افيمي لي بارلمونتير لوروب نغ البارلمون اوروبيان خماكيا غرفان تموران لوروب النادي وثلث القصاح في زرفان دي ثمورث الجزائر لكن إذا نسمكتا وسو مايناكي عدان اف الليوين يكثي الليوين دي ثمورث الجزائر يساول ايس الواين تمورا ياكين لوروبي وكان هضرن ياك ذي مضبر تمورث الجزائر غف تمسالاكي ماشي كان في القاضي احسان مصطفى بن جمال تولا مكاكي سفيريو امعنا ياك اف ويكاد يكتوث الناس يعني اوهوراكي نذافون تمورث الجزائر يقدر دي الحباس نا وكذا يقدر دي فراغ تيكوال الحبس خير يعني كي دي قرا يوسف جاوي ادنو غالي هي ساكي غير تمسالاكي ادنو غالي دغنا مس صالح كوجيل ذا شو دينا صالح كوجيل هناك نكوني يون ذا غني زمير نكوني تمورث نتليوين نكوني تمورث الزرفان ثلاث تسلم يعني كاج دامضي دافضي وزارة الشكلان دونك فوالا بعد ادنو ذا غنار المجلس الاعلى لحقوق الانسان دي ثمورث الجزائر نهار المجلس الوطني كل خطره مشي على السميني لا المرصد الوطني بعد المجلس مثل حقوق ولاش ادنو ندلن ويكي شحال وياكي ولا مت ومشرع ويكاد نسن يعني لي ميليتير ولا شحال كتو شرعا شحال كشفنا الحبس شحال كفنا الحبس شحال قرن ويا الحبس ونولي المجلس الاعلى ياكي لحقوق الانسان يهضرد يظلي عليه غديري 24 اور خدمنا سان بروسي طبق انت طبق وريفا كي راه 4 الصباح اتفهم شو كيخدم يعني ومذانكي. ادنوغال كوساكي غير تلوفويا كان دايلا المجلس الاعلى كي حقوق الانسان كي اندا يقلا يمي عندنا كوين غماسنا كي غير الحبس اندا يقلا يمي عندنا شافارن يعني غادي ال procès ايها نفكا والي نفكاونا غف تمثال كي ديال داكي ديال بلاطو ديال الساكي ماس بلعيد جامير يتسنم ياك ذا مغناس ديال السرتيت بلعيد الزول فلاك عسلام. زول فلاك الحسين زول سين فكاونيك الحرمة سني زول لك ويذ يتولين المغارب لوانا كينيا ما ذي ثمورث ما فاري ثمورث ولنا ثمرت في العرض هيك. تنميرت بلعيد يعطيك الصحة. إذن غدا نادر البطاطا ولا نتا هذا السلمات ذا مغناس ديال السرتيت زول فلاك عسلام. زول حسين زول دابا العيد زول كنتي قاعد تحسيسني قاعد تنزيهن اما ذي ثمورث الجزائر نادي فرات ثمورث الجزائر. يعطيكم الصحة. alors بالك نبدو سكوجيل نروح حد نسري كوجيل ذا شو دي قرا مغار كوجيل تو باش كني السوال الناس الجزائريين ديال les réseaux sociaux mais معليش ماشي عمي كوجيل mais ساعة يسم هاد نوالي صالح كوجيل هاد النوع. واحد ما يقدر يعطينا دروس لا في حقوق الإنسان لا في حقوق التعبير ولا في العدالة الجزائرية. اليوم وصلنا بنظامنا بدستورنا باقتصادنا بالمواقف نتاعنا حول القضايا هما اللي يحتاجونا، ماناش حنا اللي نحتاجوهم. والجزائر اليوم الحمد لله راهي مع القضايا العادلة. اليوم الشيء اللي راهو صاير في فلسطين يا رسول الله، النكبة 75 سنة، الموقف نتاع الجزائر معروف في فلسطين من البداية حتى قبل الثورة، في الثورة، من بعد الثورة الجزائر عندها نفس موقف. بلاد جميع شي قار يونو ذا غني زمير يونو زمير غادي فيك الدروس نكون في قاد الدنيا تاك حواجنا. هذه سميتي ذا واليس d'abord كوجيل هذا كوجيل باول. voilà باش شدنا نيكويك. شي تدينا من كي تدينا ذا كوجيل باول déjà نشتاقيني اكو parce que tout simplement même la dernière fois سمي اللي ندينا في l'affaire ني قلنا نضررني il y a eu une position même في كريم طابو il y a eu une position Parlement européen اما l'Union européenne par rapport à les droits ديال الجزائريتو كيف مسلايد c'est la même chose داين دينا سني يدعاو ساكينين. Ce que je trouve vraiment dommage. oui mais هضرت في الاول est-ce que زعما est-ce que سيزيض يعني ثبرتنا على ياك اعداء في الجزائر كثيرون في الخارج. Mais bien sûr. Non, c'est vrai que mais ce que je trouve dommage, c'est que à chaque fois ما دي يون افين يضرون ديال الجزائر يعني les dépassements يقلن ديال الجزائر الحرية le manque de liberté يعني خص ثيلي وين ديال الجزائر راني الجزائريين الحباس خلقا في اللسن اساكي la répression ديال الجزائر يعني ثقوض عندها بالك العمر ثقوض. Oui. C'est que le problème, c'est qu'il y a un fonds de commerce, et je le redis, déjà, la Palestine. Qu'est-ce qu'elle a à voir la Palestine dans les libertés ديال الجزائر؟ صافي مي تجي في الضواله في الجزائر تدوموندي les libertés ديال الجزائر كاينين الايادي الخارجية اسمي le Parlement européen, l'Union européenne, même l'ONU, RSF مي دهضرن في les répressions يعني كي يخدم ديال الجزائر ça vient de c'est الخارج هذا حنا تجبدن le fonds de commerce تجبدن la Palestine نزرا la position نسن la position الجزائر نسن la position حدود الجزائر ماشي كان في la Palestine même les Ouïghours رسميا غير les massacres ديال les Ouïghours تلا la position حدود الجزائرية ثبان. même الخطرة هي هضر في بيلاروس هضر في ميانمار هضر في افريقيا هضر في l'Amérique latine بالستين كي تقارنا كي اشو تخدم الجزائر بالستين contrairement à ويكي par exemple l'Amnesty International riposte ناس سميس خدم non non la Fédération internationale droits de نكوني ذاكي pourtant قياضي ثمورث من فرنسا bon ادني ils soutiennent ساعان quand même ils soutiennent les Israéliens et tout ذاكي ماشي كان قياض نكوني c'est des militants algériens participer à les manifestations, participer à des congrès مثلا خدمن pour le soutien à la Palestine. ماشي كان ذا ذا يا غينيان يكتسوتنين. Quand on parle de la Palestine, نهضر في الجزائر qui soutient la Palestine. هذا هو ياكي يستخدم comme fonds de commerce. تورا نكوني غاينا كدينا في لنا نكوني les militants كي دي فرام parce que c'est grâce au travail نثني déjà grâce au travail نخدم نكوني ذا كينيا اما les ONG إيكلان ذا كينيا اما les militants qui actifs depuis février surtout غير ميتسورا نصوض العار نصوض partout ذا كينيا et à chaque fois نتعاود با نكون اساكي ça reste mon point de vue. اين كيخدم اين كدنا le Parlement européen كينيا يعني c'est un point vraiment positif، ماشي تدخل دي شؤون داخلية من الجزائر، يعني هضرنا في le côté humain، في le côté droit humain. وسنا نرى ازكى غنروح انا ويلي شار انا نروح للجزائر. الجزائر justement les amalgames يستخدم. نثني mais bien sûr نثني كي نستخدم كي كيهضرن باش تسكنني وكذوذ الجزائر alors كذوذ الجزائر ساكين يفقسن. Juste je termine كان في ال point كينيا mais اساكيني ناك c'est un point positif انا كي يخدم le Parlement. نكوني اساكي personnellement, ça reste mon avis et l'avis de beaucoup de militants de Guinée, c'est que l'Union européenne guinéenne a la pression à les États guinéens, chaque les parlementaires guinéens comme الشعب اثنين يفوتين خدم les pressions في ذا بوثنا guinéens سن غينيا باش حبسن les accords ياخذ le soutien اذا فو غينيا مصبط للجزائر. اد سمحتي ما كنا les parlements اللي يهضرون parlement arabe، africain، وين الجزائر، الاتحاد الاسلامي ويجيك condamné يعني نشتاقي لان التدخل في شؤون الجزائر. نادر les amalgames justement ما تهضر في ثمورة النظام c'est la même chose. نثني ساعة الضرورة تدخل الثمورة الصحراء الغربية، ماشي كالصحراء الغربية ثمورة ساعة الضرورة تدخل عندي ثمورة النظام، نثني ساعة الضرورة يونو ساعة الضرورة تدخل دي ثمورة نسم. ندير ولا الغرش ندير justement يكدوذن دي الدنيا مرة غادي نسمحتي ما كان البرلمان كي يعني خما كاع عرفان نتموران l'Europe وكي الصح اللي légitime ماشي من الجزائر، يعني برلمان نا 20% نا 12% كي يسوى les Algériens. Bien sûr. ماشي غاسية كينا هذه تزواره الدفدوغ مسلاي إماس جوجيل ذا شاوي يزمر يفهم تقبايليت السلامة قداش يلان مجلس الامة السيوض le message كينا اماس جوجيل 96 سنه، الله يبارك، ديونو مجاهد من الراعي الاول يخدم في كراولان 1er novembre. ذا شو كان كنقارن كن عرفت اللي فاتو وقته ما يطوع في وقت الناس. اماس جوجيل تشرشل يصوض تربح الانجليز، تربح la deuxième guerre mondiale. الوقت كان غلا ديغول داني كي يصوض فرنسا تربح la deuxième guerre mondiale، mais يشد واس الناس شو سنين كذوذ الانجليز كذوذ فرنساوي ناس يعطيكم الصحة تخدم الواجب ولا ساقينا هذه سهلة ربي. ساقول لك شمس جوجيل ولاك اوفان يونس la logique ياكل ال parcours ياكل التاريخ دار في بن اوفان قراك تقيم خير اسجدن كان جديك ولا اسخدم كيناس قداش قداش يرنا قال قداش السمسخ جدي bien سمسخ كيغر خاطر اسما نوغال تمزورو اد نزماد نهضر ما ن répondre فواليش اسما تفض يون كيني دعم الشعب الفلسطيني، دعم الشعب المغربي سميت الصحراوي. كزاد دابا العالم كي تسماجينا تاكينا العباد ديك تسوتونين حقوق الانسان في فلسطين الصحراء الغربيه، تسوتونين لا حقوق الانسان ديال ثمورنسن امي مسلم يتظل الفجر ويتظل ورا تظل الصباح نغ يتظل الشفع ذا الوتر ويتظل ورا العشاء، يتسمى يروح السنة يخدم، يتسمى ماذا الفرض يجات دوك يسوهم خاطر اما سكوجيلنا وكي هي قداش كي يتسوف انا كسيف ندو يا حمان طفله في ال Parlement européen اي درا اتفاق الشراكة قال لنا قال الاتحاد الاوروبي للجزائر وقيلا كنت مدينة فالونسيان كسكوس 2005 قال يلان تسمو قلنا من بعيد وقبل ما ديلي الاقتصاد الشراكة يعني الاقتصاد ايالات نجفتورا سنيات الجزائر وتجفيد مانيس فلاس سنيات الجزائر، سنية وزير الخارجيه، سنية ال président plutôt يعدد في البرلمان بغرفته، يعني سنية رئيس الجمهوريه، donc يكشم القوانين خلاص. بصح مجلس حقوق الانسان هذا في مسألة دقيقه. مجلس حقوق الانسان يظليش في communiqué justement في الهضرة قد قارب دقيقة كان يتكمل. Donc الا تخدموا considération تخدموا considération باللي le Parlement européen وقبل الذي عدير الاقتصاد وقبل يخمدك ديبا جانينس يقار دوكوني انا معاون الشرط. اي زرفان نقول مثلا نتحذرم ومن بعد ذاك كان اي تسفهمني قاعد يتدبر ثورة يظلي مثل الاتحاد الاوروبي قلنا ال parlement، الاتحاد الاوروبي يسعى ال parlement، يسعى الاجهزه، يسعى ال bureau exécutif، يسعى كل شيء. يظلي مي تصطفني دريمنت فنونسيس كيس القرن les justices، المحاكم، المجالس القضائية العالي. يظل يخدم الاصلاح السجون سيدري من الاتحاد الاوروبي العالي مي تفورمي. même اسمي في المروك خدم اللوائح في المروك، c'était bien. mais juste اداز غورسن اي ني لا ما يلو يهضر، لو كان ياخذ الجيم، لو كان ياخذ الجيم، لو كان يسي قداش، لو كان يجيم la DDH، لو كان تجيم راج، لو كان تجيم l'Amnesty International، bureau الجزائري لما تجيم كيفار نخدم خديم من سن الساكينة كنت كاثنا الفراني ايمي يكون يتغلق ما كنت يقماش لنا انواع ديال نتقل obligé. Bah justement. واش نيف كان عكواز ثورة وقبل كي غادي واش نيف كان عكواز l'Union européenne ديال الجزائر. Parlement européen ندير، par contre ندير المجلس الاعلى لحقوق الانسان كي يهضروا لنا justement يواشو البرلمان الاوروبي، ال Parlement européen، ويروح راه اين قلنا اين مقسمان نتا يعني les canaux officiels، اماكن مجلس الشراكة ياكي او اللجنة البرلمانية المشتركه، واش عندنا راه في كي ولكن غادي تما باقي رانا كان غادي تصوغنا كوا كاكي. الا قد فهمني في الحاجه. خصو. زعما شوف بغانا ديني. يا خاطر justement الا قد فهمن باللي وكينا le parlement سمدني البرلمان كينا جعلنا ال parlement algérien يسعى خداما رفدنا خديم سنة رفدني فاس نسن اتساغن 30 مليون. اي كان ذاك ذوذ الاوروبي تيدي voter فلاسن ايروميين فرنساويين votent les députés نسن la Belgique كيف كيف et cetera. Alors كان كينا ماشي خدامن les régimes، كان كينا تعبير في la volonté كيذوذن يقول تاكي سمزوروت تاكي سمزوروت. وثي سناث تورا هذا هو الجزائري يجعل داين تلا كان غورس روبيني الغاز افوسيس، خاطر تورا افوسيس في روبيني الغاز نتقضى هذا القاض نتقضى الجدير. Alors كذا ال parlement هي مثلا كي ال parlement قال ال parlement كينا لا نسحب la Grèce. Alors الديمقراطية كي شو كاتلو ديك اليونان. Alors هي ديك العناية ثوان حذر سي الصغارايم la démocratie يقاد تيدي خلقنا. قاعد ما ولانيش، surtout que les députés ضص votent فلاسني ماشي. C'est que في العيد c'est que le choc يعني ال choc وذافو ولا هو كذا يخدم دوك ذافو، c'est la première fois يعني la réaction كاع ثورة تاع سمانه. C'est pour ça نوغال d'ailleurs اساكي parce que مازال تفونت les réactions، مازال ما كاين choqué اسقارن ايواشو يعني ما نولي المجلس حقوق الانسان يعني les interventions يجينا يتابع بحرص شديد التطور الذي تشهده حرية الصحافه. المجلس يعني بين يعني المجلس معين من طرف السلطة كان طبيعيا ان يغض البصر يعني. يغض البصر ما كنخدم عند الجزائر. يمكن يخدم عند الجزائر نوثني يعني ما كان مش ويجي مجلس حقوق الانسان امشوري ولا راكو شو يقدروا داخل الجزائر يعني ولا البرلمان الاوروبي. Non. انت هكا تقدر داخل الجزائر. ايه ثورة البرلمان الاوروبي زران نوثني تبعا زران اك من غير نكوني غاين اين par exemple اين نخمين نخدم ذاكي ما من نوثني زران اك اين يقدرون ديال الجزائر ما مي ذا فوثنا كي داكين دي l'Europe زران après غا ذافو غارو ذافو ويتكوفريوا l'un des trucs كي نقارن الشراكة كراسن يرنا le Parlement européen كيني مي دهضرن مي دمسلاين هضرن surtout في les dossiers كيني في الشراكة كيني parce que c'est des conditions la liberté d'expression en Guinée et la justice indépendante obligatoire. Ça veut dire des حق Guinée par exemple دزاير تمورا تاكيني c'est des conditions نانك puisque نكون نخدم يعني نخدم يسن الا قادي ادي لينا كاكينيس ماشي ديك قلان ديال الجزائر ثورا ساكيني ما نثني وكذا parce que نو. Pourquoi اسمح لي ولا قرانا pourquoi اسمي ديفغ les résolutions مثيكي les mêmes فانت في المروك la presse algérienne en détail dans les points, point par point. L'APS surtout, les plateaux. كان la parole العباد، pourquoi pas cette fois-ci؟ Parce que c'est l'Algérie, parce que voilà, parce que فلان هذاك قلنا c'est que ذاك كيسوهمن اسمي غنهضر ادي هضروا يونا في الجزائر هضرنا في الجزائر commencé ما كخمن تورا commencé نتستيرين مين الجزائر نتسات ما راه هضرنا ما هضر par exemple فياض. فرحن. Ça veut dire, il dénonce, même الجزائر dénonce les inégalités دي تمورا النظام. Par exemple, surtout في ال Maroc, parlons يعني نقارن appeler un chat par un chat. ديالنا من الجزائر par exemple, elle dénonce par exemple النظام ديال ال Maroc, elle dénonce النظام ديال la Palestine. تورا la Palestine, on peut pas comparer la Palestine الجزائر الخوا. Certes اين لان ديال la Palestine, on soutient le peuple palestinien quand même les peuples النظام عندها كلا قضيه liberté عندي كلا قضيه يعني حق تقرير المصير وكيني. Il n'y a aucun problème. Mais le problème, on est un pays souverain, نقول l'indépendance, نسعى ثمورتنا تشور دريمن نسعى الغاز نسعى البترول نسعى وزال نسعى الذهب نسعى كلش ثمورتنا نشت ال continent, mais ال problème شو كما تصور المجلس الاعلى حقوق الانسان الجزائري قرار الرئيس سكوا سميت دي رئيس جديد يعني زرفان قمدان اي تزالي وكنا ديال زرفان قمدان يخدم تص خدم dans ce sens mais يكون ويتو كما. يعطيك الصحة ثورة كيني, tu as touché le point le plus important. زرد جيتني نغانا كون شتاكيني parce que كرا يخدم تبون ديال ديزنا ديال 12 12 ارمي ذا ساكيني كرا يخدم les conférences اكو les journalistes ناس المطبلين, les journalistes شو c'est des élèves نتسايلي le maître نوثني ذا كيني et en plus c'est des trucs يخدم ماشي même pas, c'est pas des directs, voilà, ce n'est même pas des directs. والله رخص الفلقه يهدر هذه انا ربك دي commencer يهدر حاجه كذا وكذا لا مر دي فوكاوال انشتني مره les libertés كيقارنوا كوني الديمقراطيه الاوروبيه تروح سياكي سي الجزائر ان اول سنه كي نكون c'est la première fois de la vie l'Algérie نخدم ياكي نخدم ياكي اساكي نسكن نازد avec la résolution كينيا بلي اسي محمد باركاك الكتوفات كيف هضر مره عند الكتف كيف دنا ما كويت ويقلار دي تمورت الجزائر الساكيني لاني محبسنا الراي يعني واحد ثلاث سرح يعني غير كرا mais on va rester نيني presque بالك 300 يقلان وين دي هضرن même دي خمد un post دي فيسبوك اثاونا الحبس. Ils ont fermé le seul يعني média indépendant يكتكن la parole et l'opposition. غلقنت le journaliste رنت الحبس malgré اللي تفكا داك les sources au centime. سيد كان يدير من كي تروح يدير من يرنا تورا انه غالا la logique انه غالا la logique تورا كي ذيك ذات مثل كيني ساعه غير من كتشي نسعى كراج ديك وخام كتشيني وساعه دار درهم بغيت تخمض المحل هكا وكي غاك تفكان كيني درهم دي درهم من بابات النغ نكو كي غاك تفكا غير من كي كواغت وحدي il faut bien تروح الدار درهم من اما كي الجزائر elle veut pas lui donner de l'argent ديال الجزائر غلقن فلاس il faut bien كذا الميديا سي قاد يلحو يخدم نيس الا قاد تخلص. اد نسمك كان تيمونا النظام مرة في لك une société, une entreprise, une start-up هكا une radio تود دري من c'est vrai فرحان. Bien sûr. Parce que تكريا des emplois. تكشمي دري من تكشمي دري من mais bien sûr دي كزر باللي اساكي tout simplement وثني ديرونجارا اما كان يستخدم ال journal matin وثني ديرونجارا يدير من ما يقول يدير من سي الخارج y a rien ساعه باش déranger. La seule chose qui déranger, déranger parce que c'est un média indépendant, il tient la parole et l'opposition. Par contre, par contre يدري من ماد فرنسي تموت معليش. ابا وين معليش. Les valises معليش. او الناس les valises تصفر. نادر, justement l'échec كاين ال régime même dans le traitement de l'information يعني même في هضرنا في تمثالت يعني تتوغل chronique pour les Algériens الجزائريين كل مره يعني تذيانت الى قد يبان وذافو بلي ضعف الى قد يبان بلي وذافو وزرانا داير mais امشي يعني à ce point نادر la pièce, la presse, les médias, les télévisions شحال. ترى حسين ما الى ترى ان نركوني باللي قاموا كيقارن قيمه الهرم. Oui, يتقشوش. تقشوش, voilà. إذ قرناس حرب الاستنزاف حرب الاستنزاف exactement شو ضرر كنيس وكذو ديني كيني ديون كذو الجزائري يعني ورا يني غني يني غاكي معنو ثاني يني غاكي يفغد الا يصر يغالي يفغد خاطر شو qu'est-ce qui se passe شو ضرر تورا شو ضرر تورا اين دي هضر les régimes القنوات الرسميه ساك اني يسد وين راه يقلب لنا هضوري سيتفك على l'exemple زعما ما تصيفط لي دين خطيب تولا من la dernière fois ماس تبون يهضر ديناك الامن القومي. انك الامن القومي يقوم على الاقتصاد. الناس دابا سا même pas يومين 3 ايام دابا العيد revue الجيش انك الامن القومي يقوم به الجيش ويحميه. Parce que تبون قوة الدولة هي قوة اقتصادية. تسمى الجيش répondait 2 jours après. النوح درارني يقلان انك الزمان انك الخبارجي. Oui. ومن بعد يستقبليت. يستقبليت. ثلاث الحوايج يقلان داكين يا. Mais le lendemain يسبيت. نعم. يسب يا الا قال demander des excuses كاين ظلمك انا كاين استقبل غير اخبار جيت يقصد تاكينا تاسرتي تاكينا يا demander les excuses يستقبل غير ومن بعد وثيني en plus de ça الا اخبار جي يغالي غير سيربي ومن بعد سميسي غير ربي زرا دوك مدن بلي وغينا تجنا دي فاس تمورت donc يانا واش باش هادي un prix خاطر ال prix ني لو كان يروح دارني تشبحتي الجزائر بلي لاني قاعد يقدشن malgré اني روندينا ميثيني تغلبنا حسين كما سيكينا تخدم الاحتفال اليوم العالمي على اليوم الصحافة يا تروح هذا كون تراد كنا نهضر في les anciens journalistes السند من هو عميد الصحفيين الا عبد العالي رزاقي يرحم ربي تسمى هذا الشيخ الا سعد بوعقبه la journée le 3 ماي تروح تفض سعد بوعقبه سك الصباحية ما سديت اذا كتزرد باللي الا اللعب Parce que نوثني سعان العميد النظام فطني الى دي la salle. اي بين الهضر الحرب الاستنزاف. سكينا تورا vrai تسيفط ال message باللي كي توالي عندك وكيد الراي وين كيني كذا كيني دي سوني تبون الوقت سقارن ومن بعد قال لك يزوار شاد لي يسعى الشرعية الثورية يسعى الشرعية العسكرية خلا Oui, bien sûr, colonel. الى كولونيل يعني قائد ناحية يشد واسنا ناس هذه سهل ربي زروالي قال الوزير الدفاع يرنا يطفش شحال les postes يشد واسنا ناس هذه سهل ربي بوضيا في قال يسعى شرعية ثورية وسنين كان هذه سهل ربي تسمى يوصل عاد تبون ونسعي ني الشرعية العسكرية ني الشرعية الثورية en plus de ça يسعى الشرعية التزويريه خاطر على غالب ماشي كاين tout le monde الجناسه كويس تنزيهن باللي le 12 12 اكبر مهزله تاريخية دي ضران l'histoire الجزائر c'est le 12 12. Alors توريك ولا وكي mon point de vue ولا باللي اتسبريباريني يون نظنين. Mais انوات واش كي قلنا شحال وقات قارن بلي تبريباري غديري ثاني بويطاني حفظ اللي حكمنا 6 سنين. الدنيا راه الغديري. اجدني يعني اجد كمل اول نغد اتسبريباري واحد ماشي la personne في تهضر le programmiste هذه لي شغل كي هضره كي ثورة تبون في العصابة. وين دياسن كاين خروقات حقوق الانسان الحكم الاسبق قال العبادة الحاسي الشهانه اسم سخانه على الجناس ستستعيد اسم حقوق الانسان الحريات وكذا registre commerce نقول كار دياسن كاينه. يتسمى تبون الحبس. صافي l'histoire trois enveloppes. Alors ترى في سميتو الحبس اتصل نوع التاكسي وين يقلن يتوغ كارغوري وكي يتوغ راس تتوغ كي les Algériens قلا كيلو الحبس مقران mais وكي قاعد لنا كشوك وكي راه يلين يتوغ كي اكثر وكي mon point de vue. بلا اذا حقوق الانسان المجلس بوجيل يعني الفساد قال لك يعني دي تكون partout هذه تمورته يعني les institutions. La corruption, la corruption. Malheureusement mais يظلي ذا ناس يغال ذا ولا فانشتاكي من ولا شو قدران غديري يظلي وما قد قارن بلا ثاني سرحان التوفيق سان كلون قلان سفيرس يظلي حكمنا 6 سنين donc ساكي الجزائريين اش قارن donc ماشي الفساد donc c'est une décision politique كلش politique بوينت politique فرنت politique تورا فرنت politique انا ما عندي les élections c'est tout. ثورا اكويث قلنا وين اسمي صغديري انزار باش اد نسمكتي غاشمي la première fois شمي ثقوين انايك يزور الاستمارات لا ثوري دينا ندير في نثنيك la plus grande يعني كيس قارن ثين اخسار مقارنة c'est le 12 12 كاين je pense تغلفيت شوية ثينا نبدوي 6 millions de الاستمارات parce que 6 millions ني de الاستمارات ني غيز دكوني بوتفليقه il a corrompu ماشي واحد c'était ديغوي il était premier ministre même ministre de l'Intérieur وقيلا بدوي ministre de l'Intérieur. Il faut comprendre que 48 wali étaient complices. Ça veut dire. L'Algérie مره، يعني ويذيك طفن في قشاش اما ذي les wilayas et tout، les chefs الدائره، c'est tout le monde qui était complice باش تغضر 6 مليون الاستمارات. Est-ce que ساكين جبدنا 6 مليون استمارات يبدوي كوينت soi-disant pour فاين نظن. Alors ثم ساكيني يستخدمني وين اسميس الى غديري الغديري نكيني personnellement اسمي ديرس ممكن. Oui، يظليتو شرع، parce que مساس بالامن، مساس بالجيش. الدوله، non، ساكيني مساس بالجيش يكون امن الدوله. Tout le monde، tout le monde. 4 سنين بعد الناس تخدم post فيسبوك، بالك وزرا في القهوه، انا في الحاجه كاين مساس بامن الدوله. Et غدير كيني personnellement سميد présenter les élections personnellement، et je reste toujours sur ma position، moi j'avais pas vraiment confiance. كيني ناس c'était un clan était ديسرسن باش هذه غضر un clan. Parce que c'était un ancien général يخدم كذا بوتفليقه et il a de l'armée. ماشي opposant. Voilà, ça reste mon avis. نكيني اسمي ديرس نكيني j'avais pas confiance en lui. Pour moi، c'est les combines guinéens، l'État. D'ailleurs نشوف même la vidéo قلنا نسمع الحراك قشعنتيد. Bien sûr، sauf انت ذي الحراك من تسا مساعد سعدي et tout، mais سفيان جلالي beaucoup. ايه، non. سفيان جلالي. سفيان جلالي تصدق سني سفيان. ثورا نتا par exemple اساكيني il est victime بالك de deux choses. تمزواروت soit صفضن كلش فلاس، soit خاطر عطاس كاين يقصر عطاس المدني يقصر pas loin que tout à l'heure، mais قصر avant avec beaucoup de personnes. ناناك c'est quelqu'un de propre زديك. Bon، à part يغرا يروح على روسي تو عطاس les militaires، les officiers algériens. Bien sûr، لو تحملنا ريوني لا خاطر. Bien sûr. Et surtout pas يونا النيف دي niveau. ثورة ثلاثة كيني، soit خدم ناس par rapport، c'est vrai، il est propre et tout، soit صفض ناس كلش في اين كاس خدمنا كي. Est-ce que انسان او قاعد نسفير. اسمح لي ردينيك تدو غير soit la deuxième يدنير، la deuxième، soit خدم ناس كي باش تفكن العبره. C'est un message. C'est un message. Les militaires نظن اما les généraux اما les officiers يعني supérieurs وذيك زمان حاركن المعنى سوني حاركن اثن شي يضروني. Juste à rappeler que يظلي les avocats plaident pour علي غديري، c'est les avocats général توفيق اكو السعيد بورايو واكو ابراهيمي. Et ça veut dire، bon، ça veut dire il était dans un clan، un clan قلنا توفيق اسمي j'ai pas tort. Oui، mais اندث نويكي اندث مجلس حقوق الانسان اندث وجي parce que نوالا وكذا قال لنا نوالا وكذا قال لنا عبد العيد ماشي les généraux هو كناك programmer ال procès parfois 6 mois. Bien sûr. وكي يخدم ناس كلش rapidement، même ال procès صار 4 الصباح وهمني مدن. قميرة نتسد ذا منوغ باش كنا بروغرامينا الميذا وقيلا بروغرامينا deux affaires صافي قريب سكوساي جوان وقيلا juillet، même les autres. شحال les jeunes قال الحبس. شحال وكذا 17 mois sauf غنتي براءه 16 mois، 17 mois وكيني وثيت تبزك تطيس préparer الناس كلش. Pourquoi؟ Parce qu'il y a les élections 2024، ils veulent donner vraiment une leçon. ويقاد اي عرضا يعني surtout خاطر à part ال clan جنسن بغانا نخدم une leçon يويقاد par exemple les militaires نظن وين يبغى يخدم un clan يبغى يسوتني بعد ما يبغى ديغري مانيسا les élections اثن وين يضروني. Donc l'armée، c'est un message ممنوع ديال l'armée وين راه دينين كتبدل ثلوفه. Rien du tout، bien sûr. الا قتل dans les rangs. C'est la même chose يخدم انا ثوره هكا كينيا يخدم les opposants politiques، par exemple سي محبسنا رايا كينيا وين يحرك ثوره نكون اذا كينيا وين يكشمنا هذه l'aéroport ترفدن وذي لاندي الجزائر، c'est la même chose. Ça veut dire نوثيني غاساكيني c'est pour tout le monde، c'est un message pour tout le monde. وين يحركنا نحركيز وين يبغى نادي يبدل شي طوح كان يعني les idées هذه جات لي جديد. Parce qu'on se rappelle bien وين سميس غديريه سميس لنا كني نكذب درا تيلو دخل إذا تاع الدار ولا généraux يعني. Bien sûr، تاع الدائره يزوار يكون يحرش يزوار بوضياف، il a été liquidé physiquement. ندير سليمة المساني نسلمتك وسليمة المساني، bien sûr الوطن السوال même ويض السوال général يعني enfin je mets entre parenthèses، hein. Qui a intérêt à ce que sa détention soit prolongée de 2 ans et dans quel but؟ يعني même وكذاك قرفن c'est des généraux فرندا ساكاك قرنيغا. صد نهضر في المكشوف ناض نهضر. هضر هضر هضر. خطر dossier قلنا الغديري خطر كان voilà هضره في مانيو tellement le désespoir يدي ضران اسمي دينا بوتفليقه. ربي يعني لقيت فهم مليح ذا شو غادي ناقل بواكين سمي كي نبوت في قدر شحال ماني ور سي mandat زريض يتفغ يون l'angoisse سي المزيان، اما سي سمو الشيخ l'université هذا قداش سرتيت نغا ال mouvement associatif اسمها توالي العجبني يون العب رجع فرعون محنط رحمه ربي، يعني الشغل رحمه ربي الشغل mais يكون زرد القيمة الاحباط سني la journée كي نبوت في يارنا ماشي نتا دي présenter. Bien sûr. تصورات. انا ودي شكعك. ولا لا فلان. لا اسمي شفي غير ما تسلانا ودي شكعكني après يديني. الحيوان angoisse la période ني ديال سي 20 ديال angoisse. شفي خماد لا للاسف عده قوارب ستبحر اليوم، يتسمى التصميم درنا رحنا ساكينه ومن بعد désespoir ني شغل تغال زاد اسمك كي واسيف ولا سنان تطفض سنان ماشي كيتاوى داين يقول يا واسيف نيوض ليمي la momie زعما ما juste الهضرة قال la momie الموميا تعرف la momie ستروميت اخذ حكم مازال يعني نرنو تما 20 سنة نرنو 25 سنه. donc اسمي ديفان الغديري، يفان الغديري ناس شغل c'est militaire بالك الغديري ولا بوتفليقه داين يا نهار نو غنسختيري غير الملاريا الكوليرا داين. Oui. Bon نعد يون ديك نعد وقدم غير mais وقرب غير mais قرب غزرا qu'est-ce qui se passe شو يدو فيها دركاز دي بيان ميدنا وفيها دركاز كي يدو فيها نغ العباد دي حكى تقسيطه وفيها دركاز طابله الدجاج، طابله الدجاج في فوس يسعى ثمطوط ت représenter تيلاوين زبيده عسول les journalistes الناس مثل حميده العياشي نعنانونا l'économie ماش فاهم يقول اي تعلينا يمكن سقارن. فرحات. ياك يفغا كي يونا كي نشطني السيا السيا بالك السيا العربي. لا وقبل المخراني العربي السيا بالك واحد 10 تيكال غادي قرب كريم طابو يوغاس كتا قبلت bon زري غير exactement زمر ما تسقسيم تقسيطا كينا يقول المقرانية العربي donc يخدم ديك libre mais تصبدرو فهمنا تقسيطا يمير اميك يدي يجمع 24 heures 500,000 signatures، 500,000 les signatures دينا بدوي choqué اسني بعد يلحق هذا الخبر bon نقدش لينا يلحق هذا الخبر بدلي بدوي choqué خاطر بدوي كريد نظرة 48 لي والي روك الميور تجمع 20 مليون ما يعجبش خاطر كل شيء يتري من mais الغديري يدي يجمع 500,000 اتصل ال chiffre 500,000 les personnalités الشخصيات ثم نسارتي ويض تجمع بل الغديري يجمع عندي bon مرنا تزرنا كواس خيزيفني وكي الغديري parce que معنا كوا ديال ال pouvoir. ثورة من السابق لاوانها تسديني ثورة من السابق لاوانها سكرينا نرد بلي لا العباد سعى الشرعية التاريخيه، لا العباد سعى الشرعية ثوريه، شرعية ثوريه، شرعية عسكريه، mais ماشي محال وكذا الراي تجاي. ماني شرعية السجون. Exactement ماشي محال شرعية السجون. اخويا mais مشات تجينا لما كانت les élections. ودينا parce que ولا حياة تلقى الحبس ثورة. Oui, ça c'est autre chose. Sinon المجلس يقول الحقوقي واش هضرنا راه في المسالة يعني في les dépassements ياكي في les branches ياكي نغ الهان كان وكنا défend ينا في تبون في الريجيم. اقشيشي نغان تينزاواتين عندك ني طرف. Oui راح ديوامان مسكين. راح ديوامان نغانت يونا ماكينا est-ce que عندك تعيشي حقوق الانسان في الجزائر نغ نغ الا اقشيشي قديم في الصحراء الغربية المراركه ماشي هذا هضرنا في الناس قال لك تمسات كيسقر ماشي كتكوت ثموت شاويين عند جاركنا اضغى هنا ماشي حقوق الانسان قال ندير قال يقرغانا كني 400 تراسني قرغانا كي كتمرت القبايل صرغنت ولاش ولد دي فلي فلاس. Même في تمثال تاكين يعني محبسنا الراية شحال وياكي وسنسلا نهضروا اما ذين العالم ذين ندير. ومن بعد قرا ومن بعد خشي قلنا طرف الصحراء normalement يخضر كويس السرتيت عاد تمثال السرتيت كذا قلنا المجلس حقوق الانسان ارنوث الرزاق بارك كذا كاين سيد المجلس الوطني لتبرير خروقات حقوق الانسان في الجزائر. تصوينا اسمحي لنا تبون la dernière fois هناك الجزائر مقرط في اللسن. Oui. انت ما مدينة مقرط غادي يسدوها les Algériens مقرط في اللسن نوثنيا مقرط راه في كدود alors ساكيني je pense que il est temps il y a un vrai changement ديال الجزائر même قرط الجزائر il faut passer à autre chose, on a tout essayé et ben on va passer au système fédéral, chaque région تسفن داشي تخدم داشي تسعى. وين القمع قلان دي ثمورث les arrestations قلان دي ثمورث سميت الزرفان ولاش سيدي وين ولاش ونسلاري ويكي هضران. Non, ويكا ذاكيني ودهضرنا راه pourquoi؟ Tout simplement, déjà, normalement, مي la Ligue algérienne des droits de l'homme, normalement, دهضرن. ودهضرنا rien du tout, اشيمي. Parce que ويكي ذاكيني لانو ثني ثلا la justice الى تليفون. ميز نساولن ادهضرن ادين داشي زندنان mais la justice ميز نساولن هذا حكمن هذا طبقا c'est tout. مو كذا c'est la même chose. اتزرد ويقلان غورسن اتنطفض ازكا par exemple لو كان ازكا ادوثنا بعض les hauts responsables algériens، c'est sûr هضرن كاينين ويلا قرا haut responsable ضرايس كاين، mais tant que ذاك ذوذ نتمسي غير وكذوذ باكذوذ زندي اللي ورا. هاد نسري تبون la vidéo كاش يقارن كوني لا partout تقدرنا انا ياك الدنيا مرة خاطر justement تحترم نفكا غزالي كل شيء. سان الغاز البترول. الجزائر اليوم صبحت تثير جدل، وين تحط رجلها تقوم القيامه. C'est une bonne chose et ça nous rend fiers d'être algériens. هذا هو. دروك الاحداث العالمية ما تندارش بلا الجزائر، هذا هو، c'est tout. L'Algérie est présente et restera présente. Voilà. Même les parlements. L'Algérie. مش تخرع ال parlement. تودش دينا. L'Algérie, elle est présidente de la Ligue arabe. La Ligue arabe. باش تستخدم السعودية. ايه هذا إنه انت عندك لك الجزائر. مازال فكرة ثلاث. باندت للجزائر كينون هاي سيدي مي تهضر ذاك كيني ياك انت présidé، c'est lui le président يقول لنا de la République، malgré bon pour nous ce n'est qu'un chef d'État désigné، mais معليش ها يا سيدي c'est le président de la République، c'est lui qui a présidé la Ligue arabe. هضرت في c'est une réussite. وقيلا واحد خمسة les chefs d'État ودنو حرام. Surtout وين سعودي. Voilà، ودنو حرام. La dernière fois il est قتل الجزائر ديالنا دارنا عام كاش يتكدبوا. نادر شي قال الجزائر تلا سوا زالي سوا ولا شي تما كاين ولا شماك. السعودية تحوج على البترول. ثورة مادام مازال هذه انت كي لنا كي قال لوكران ناخذ دروس. دروس ماشي محال الجزائر تلعب ال rôle مقران سلكياس، je dis bien ولا من la dernière fois. Oui، واكين ولا شحال. في l'Espagne، في l'Espagne انه ذا شو تصندق قيمة كي تنقالو عرف ان à part وين يخمنا كني كيفاش قارن لم الشمل الفلسطينيين les Palestiniens رانا وشكارك يقولوا لا résultat مثلا اجدود غزة ولا اجدود غزة كانت مساكيت على تمتثن في مغارة يسمى اسك ليبيا زرام ثلاث ليبيا تروح الدوغال تونس زرام qu'est-ce qui se passe مالي النيجر تي وين partout ثلاث الجزائر صح عندي ثلاث الجزائر. Malheureusement زيك ولا نستعرف بلي زيك تلاقي la diplomatie قوان صح نسمخالف ويغانا ناس داخل mais اسمد الحقا تيغا برا نسعو نوول mais ثورا سكوسمي ديولو ذا فوكينا انكارو يزمر ضرات. Mais est-ce que ces déclarations ام تيجي يزمر الجزائر تيلي تقوو اما داخل اما ذي برا وديوغا لهم ضيقه خار ما كاكي parce que ما نولي ساكي الجزائر ils accusent tout le monde زداخل وقال لي هضرنا وين راهي تسكرين les résolutions parlement européen ذا حركي ذي برا les institutions في مورا. كاين je pense، c'est mon point de vue ديالنا، la période بوتفليقه ولا بوتفليقه نزارا c'est un renard نزارا. C'est un diplomate. C'est un diplomate. La deuxième des choses لا البحبوحه اما الساقيه لا ندري اما الساقيين. La différence تلا غير تبون ياك بوتفليقه، c'est une très grande différence. وريسينا ذي هضر وريزمير هذه خدمة diplomatie. Pourquoi؟ Parce que ساعة غاساكي اكني فوي لي بوتفليقه غاسنين il avait une certaine légitimité داخل وزدي كيرا وزدي ضراره وين كدي ضراره ساكيني، mais الساكيني تبون يوري ساعة aucune légitimité، ça veut dire الساكيني ما يروح généraux تيدي وين نروح. Mais bien sûr. C'est ça le problème. Bien sûr قايد صالح يقيم وحده. واحد 60 غران ديال الحبس justement اللي كانوا. Parce que يكون اللي كيدينا دو l'histoire قلنا سميس بوضياف وغانا ردو على l'histoire بوضياف المعنى ساكيني اخ. تغرض ذا شيء دنا c'est tout. Ça veut dire اساكيني تبون à l'étranger ور يسعى aucun poids. La preuve, même les visites ويخدم les visites راه vraiment voilà يروح لالمان في على جال كوينات يسمي ما كنيكو اذا في la Libye يتشسكسو يغالد. يروح السعودي يزور يغالد. Exactement. لا كيني alors الساكيني c'est ça la position كوينات. اما كندني في la position ديال par rapport à l'étranger، بوتفليقه quelque part لا البحبوحه يزرع يدري من تبان داك شويه الجهه parce que لا مر دي l'avion. Mais le problème كوا ساكيني n'est pas diplomate, il n'est pas diplomate. ويزرا هذا الشيء يهضر au même temps كنت باش نخدم من diplomatie à l'étranger ساعد شي يخدم السيد. لا دير يعني est-ce que الهضره ميكي السيره امام تاكي سلايف هذا ميكي ينزمر الصح ادنا مضيقنا كي ندي قارن يعني دي المحافل الدوليه كي تقارنا quoi وين دي بوضنا كي ديني. 4 سنين، 4 سنين. أطاس. أطاس، 4 سنين أطاس. كوالا انا كي قاعد يتبع تسرتيت باللي ماستبون يعجز même باش les promesses نينس. Alors est-ce que c'est تبون، est-ce que c'est tout le monde، est-ce que ويا ديك يحكي من الساقي الريجيم؟ نعد سقلينا نعد تليف الحرب الاستنزاف، الحرب الاستنزاف كاينه قلنا قاشوش نودا الجزائري كيتوالى وثنت un peu partout. Non mais non, moi je pose la question parce que même يظلين ساعه les invités يقارن تبون يسعى une bonne volonté mais la donc est-ce que c'est vrai, est-ce que c'est des amalgames؟ Il faut en parler. زاد سميت سولي لكن عطف la dernière fois فذن رقمند la diplomatie. يقعد. يقعد. Oui، العمامرة. لا، العمامرة، العمامرة شحال يقول انت، شحال يقول انت تب 4 سنين غير كيرا لي. Même قبل لنا كاين. يتروح كنيشينا كنا الحاج محمد العقل نودا ورا صدمه يدمو كرا ديما ثورة تبون كيتولى كي يهضر و même temps يهضر و même temps يملغهم يخرج يعبس ثيار زنيس كي تاكي la conclusion ورد فاك خاطر ولاش même l'analyse كنت ولا نقي ما كان l'analyse politique هذا ال discours تبون صامان احقر بك صح ما مشيت الجزائر ثورة تفني difficultés كان شيتن الجزائر شيت عاد les politiciens دي ثمورت نا les journalistes تفنا même pas شو l'analyse خمن الى هضور اش دينا كا كي par exemple هناك اول ولايه سازورها شو ساكنين سازورها كيك وقيلا كتزورها كل الولايات نعم كيك الولايات مزور تزورها تيزي وزو واقيلا اللي كنت فغارة l'étranger، اللي كنت فغارة l'étranger المازورة الولايات alors que يقيمنا محبوس المراديه بوتفليقه شو تاع. في العيد justement مازال عند 3 دقائق نا 3. Est-ce que الساقي وقاد دويرن يعني ما ذاك ذا فونا وقاد قد شطح وين وقاد دي بوين تبونا كنا تقارن الجزائريين، est-ce que زمر اد نفهم يعني قلت نقدر نتورا قلت لا شطوح النيه هو كنا نروح على الجزائر نصح نغ même 50 قد يدو الميلاد نسات يغنى نكمل هكاكي يعني les signaux est-ce que شو قلنا est-ce que؟ محال les signaux نزرافن 4 سنين كي قلا ال chef d'État كينيا او نتبون ونزرا يعني réellement ونزرا كاين changement خدمن وكاد يعني انزرا تاوينت الحفاز et tout. C'est pour donner des exemples ايويا كني خدمن répression sur répression. إما حبسنا الراي نزرات باللي دي محبسنا راي يزرا انت باللي دي محبسنا راي ويزمير راه غادي يخدم يعني un geste باش كني اثني دي سوفا تاكيني deux وين كاين ناس كي ساعه une bonne volonté ام كي يسعوا وركازا كي غاساكي une bonne volonté اساكي دي les 4 كيني ساعه une bonne volonté نزرات ادي سكيدي tout le temps de la télé alors que depuis 78 نا 79 اكلا ديال الحكم ذميس الحكم يسعى يزوران ديال الحكم كاين. Je pense ساكيني peut-être ça reste toujours mon avis. Je lance un appel et l'opposition, oui, par exemple, les élections. Les élections يعني le candidat المترشح يعني. توافقي. توافقي يعني. Le consensus. Le consensus, le candidat consensuel, c'est que au lieu نروح les élections, parce que le problème ماشي de les élections, c'est que de voter réellement un candidat consensuel par exemple, mais un groupe consensuel qui va contrer le pouvoir guinéen ويحبس لا ويطلق le pouvoir guinéen. ارما. نغضل les élections كيبغاو وكذوذ. Mais زمر يقول لك ديني بشي طريق قبيل ما تكشم، c'est les mêmes conditions. خطير اين كيك. لا شنو هنا الثورة 48 ولا والي ثورة 58 اللي والي. 58 من كيني خطير non كيني غير نروح les élections، c'est que نزمر نفوتي par exemple le candidat، un petit groupe اكين consensuel ادن السوفا qui va contrer l'état، ماشي غير les élections في le travail كي نخدم، خاطر كيني des représentants كذوذ ان فوتي des représentants كذوذ qui vont faire le travail. نزرا يعني اثناوين ما دي ثمورتي لا اثناوين لا الحفاس tout، mais تساكي تسارثيث ذواكي ال militantisme، y a tout لان les risques. ثاني ميرث في العيد اولا قالوا نادر كاع 30 secondes. يتقارن ولا بلي هذا هو الجزائري، يعني يسعى العادة من يقيموا سكوسي يتفرانين. هذه commencé تص commencé ال maquillage دي سوف هبطني الماكياج اللي commencé الزواق دوينا. بالك ان شاء الله كان au moins تسرحني محبس، هذا حبسنا répression خارصوم، خاطر ماذا changement. نص صح. كنت نقرا، كنا نقرا في الثغه معيش نخص في دي شغلين، خاطر هذا شو تفصل واكي لازم دي ان شاء الله خرصوم ذي محبس يقلان الحبوس العيطه مش طحت عقد الحبوس. ان شاء الله العيطه مقرات دي تدون هذا عقد كريم ولا ان شاء الله. الميرث نادر بطاطا يعطيك الصحة مدل ديالنا في العيد، الميرث مدل ديالنا كنا كنا داخل من دون يعطيكم الصحة نمري لازك هذه لهنا جاون تلفزيون.